أحتاج حبر العرش مدة وهلة ودوات فاطمة في القصيد وعزلة وفصاحة القرآن في ألفاظه وخيال طه عاشقاً يتولى ونضوج عقل هام في كلماته وولاء شيخ وابتسامة طفلة وملامح الأملاك في تسبيحها وحراء مرسول الإله لليلة وقصيد عنتر في حروب غرامه في كل سيف لا يفارق عبله أحتاج وجها فيه لمحة عاشق والله بالأنوار غير شكله أحتاج ميزان السماء لوزنه فقصيدتي من دونه مختلة أحتاج كل النور كل الذات أحتاج المدى ليدلني وأدله أحتاج كل المفردات لوضعها حتى إلى الكرار ألهم جملة خارت قواي وجف حبري ظامئاً هل لي بكوثر حيدر لأبله إني له عجز يسابق صدره وحروف قافية بأجمل حلة ومدينة الحب الأبي أنا له وأرى علياً ضمني كالدولة فأسوح بحثاً في المعاني والهوى صلى له شعراً وعشقي قبلة وبقيت في منفى الغرام لعلني ألقى الضياء وما يقول لعله فرأيتني أدنو له بنقاوة وبساحتيه القلب يخلع نعله أنا يوسف المصدود أنا يوسف المصدود عن يعقوبه أشتاق يعقوبي أعانق ظله أنا مريم العذراء حبلى بالهوى أسمو بأن ألقى بدخري نخلة لأهز جذع الشعر عل محابري فيه تخط مدائحا منهلة وتقول في الكرار سورة وحيه مضمونها حتى الإله أجل بشر تساءل فيه إعجاب الملا هو واحد فيه تشرف نسله هذا علي المرتضى أسد الوغى الكرار إذ كل الملائك حوله هو زوج فاطمة وصي المصطفى هو مصحف للخلق يمدد حبله هو قالع الباب الذي في خيبر هو لليتامى والأنام مظله هو فارس خاف الوجود زئيره في كل حرب يستضيء بصوله هو والد للمجتبى وحسينه أحيا بهذا النسل أعظم ملة من مثل حيدرة وحسبي أنه بين السماء والأرض يملك وصله ربا كريم الآل سلما إذ أقام بسلمه نصرا وعزز دولة ربا حسين العز نصرا مذ أتى بندائه هيهات منا الذلة ربا كريم العز نصرا مذ أتى بنداء ربا كريم العز ربا كريم الآل سلما إذ أقام بسلمه نصرا وعزز دولة
ربى حسين العز نصرا مذ أتى بندائه هيهات من الذل ربى عقيلته صمودا والمدى شهد الصمود لزينب في التلة أحتاج تحذير السماء بوصفه فالشعر في وصف الإمام تأله. علي علي ما مثله يتواجد في هالكون، ما حد مثله بغرام البار يخشع، قلع خيبر في حب الله بغضب، لا لأن لو بالغضب كم باب يقلع، في كل شي حيدر تميز عن الناس، وعلى عرش الطهر حيدر تربع، تشوفه يسبح أثناء الحرب دوم، وحتى السيف بيمينه يتضرع، من المثل النبي يريح طاريه، ومن المثل الشمس لعيونه ترجع، كثر ما سيف لهيبة بالحروب يخوف الكل قبل ما سيفه يفزع، إذا كان الضوى أسرع شبه الكون علي هو الضوى وبنوار أسرع، علي مثل الذهب في كل الأزمان تشوفه بعيد لكن يبقى يلمع، علي ما ينام جوعان المساكين إذا شبعوا علي من جوع يشبع، لذلك من ينادي الجايع بدار علي من دار للجوعان يسمع، علي أكرم كريم ومنها الراس استضاف السيف ما خلاه يطلع، علي مدري شقولا بيه ببيات إذا خط بيتي بيت الثاني يطمع، لأن كل بيت رايد حيدر يجيه وكل بيت بعلي مضمون أروع، علي قال النبي في حق كلمات وكل كلمة بعلي من طاها تسمع، إلهي والي من والاه مو قال وأقر إن الخليفة بعد لنزع خلافة وحده، هيك المصطفى يقول ما حد قال الخلافة تصير أربع، أحبه وخل يقولون عبد الناس ولي الله وأعبده، شل يمنع علي واحد على كتف النبي قام، إذا دين الله بجتافة ترفع، بداية ولد في كعبة الله وممات ببيت الله يوم يوقع، يجب كعبة ويموت بين محراب، هاي تستاهل صلاة بصوت أرفع.